السلام عليكم، صباح الخير. رانا هنايا وين يسكن بشير في الريميني، هذا وين نضنا صباح ربي. هاو بشير هنا، هاوليك بشير. صباح الخير بشير. صباح الخير خويا يوسف، كل خاوتنا كاع صحة عيدكم، اللي يعرفنا واللي ما يعرفنا صحة عيدكم. سنين دايما هاني مع خويا يوسف، عندي 12 سنة ما شفتوش، والحمد لله يا ربي راني شفتو، ربي قدرنا وتلاقينا. تلاقينا الله يبارك. والحمد لله يا ربي. الحمد لله. 12 سنة. 12 13 سنة. 13 سنة. وربي ما فيها غير الخير. اي الحمد خويا لله. يوسف الله يحفظك. انا جينا عند خونا وخويا بشير يسكن في هذا ال secteur ما شاء الله calme. هيا نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر ان شاء الله خويا. هيا سلموا على فاروق، على مروان بوتيب، على مرزاق، على قرعوش. هيا صح. سلموا كاع الناس حراقه وكاع حبابنا وصحابنا. هيا حتى اللي ما يعرفناش قلنا السلام عليكم. هيا صح، السلام عليكم. صح.